moins 4. Moins 4LC, c'est ça. C'est ça, c'est la même chose. C'est la même chose. B carré moins 4AC. B carré moins 4AC. Oui. Sur C, B carré moins. C'est ça. 4AC, c'est ça. C'est ça. Alors, 4AC. 4AC. Je m'excuse. Oui, c'est ça. C'est ça, c'est la même chose. Donc, il y a moins. Donc, oméga de 1, c'est B carré. C'est moins B. C'est-à-dire moins RC. C'est ça. Plus racine carrée de quoi? De R carré. La même chose. RC carré. La même chose, c'est que delta L. R carré plus 4L sur C. هنا الفرق غير هنا كانت موان دونك هنا رجعت بلوس دونك موان بي غتولي موان هنا هذا تو كور سور 2A يعني 2A sur 2L d'accord sur 2A هنا 2L je crois qu'on a ici 2L 2A corrigé. Donc sur 2A, d'accord? Donc oméga 2, oméga 2, ça serait moins RC plus. Alors c'est ça, on a simplifié, et là, on a simplifié par C, moins plus ou le moins delta, moins racine carrée de R carré plus 4L sur C sur 2L. يعني بحال هذا الشيء غير هي لاحظوا قبيله كانت ار دابا غترجع موان ار دونك ها هي هنا الا كانت موان ار او كاري سيك ار او كاري دونك هنا شكون في هاد الجوج غادي ناخذوا هادي سالبه ما غناخذوهاش لقاش موان مشات غتبقى لنا هادي وفعلا هاد ار صغيره من ار كاري ماشي بحال قبيله كان هنا ناقص هادي حيدناها لقاش هذا سالب دابا لا هذا موجب. إذا الحلول هما هذا الحل هذا غادي نحيدوه غادي يبقى لنا هذا الحل مع هذا الحل. دونك هادو هما جوج الحلول ديال هاد المعادلة. هنا نو فوز ان فيت با لا ديمونستراسيون هكذا راه كنطرحو في معادلة من الدرجة الثانية وكنحلوها. أنا غير بينتها لكم باش ما يبقاش العجل ولكن نتوما اللي غادي تعقلوا هذا دابا المشكل هنا خصكم تحفظوا شي حوايج يعني أن الحلول ديال هاد المعادله هنا اللي كانت عندنا في الاول هذه كتساوي ار كاري سي صح المعادله الاولى اللي كانت عندنا دونك الحلول ديالنا حنا جوج الحلول ديال هاد المعادله اللي هي الاوميغا هذه بلوس او موان هنا بلوس او موان ار جوج اما بلوس واما موان الحلول ديالها الاول هو واحد. انا خديت قبيله في الشيما ديالي هنا ياك حطيت الماكسيموم طلع لهنا وكانت هنا اي زيرو وجيت الاي زيرو سور راسين دو 2 وقطعت هذا وقلت نقلب على هاد اوميغا 1 وهاد اوميغا 2 هذاك الشيء اللي حطيت باش بديت حتى وصلت لهنا. دونك هاد اوميغا 1 ها هي وهاد اوميغا 2 عندي هما دوك الحلول ديال ديك المعادله من الدرجه الثانيه اللي قلنا هما الصغير هو ناقص ار زائد جذر ار أس 2 4 ال سور سي على ال ها واحد الثاني هو أوليو دو موان بلوس ال بلوس الراسين كاري دو ار كا موان هنا ماشي بلوس موان جو كخوا موان بلوس بلوس جو m'excuse 4LC sur 2L. دونك هاد الجوج اللي كاينين هادو هما الحلول يعني هاد اوميغا حنا لقيناهم حددنا هاد اوميغا 1 اوميغا 2 حنا اللي عندنا الغرض هنايا براتيكمون سكون في براتيكمون كنحسبوا واحد الدلتا المنطقه المبرره كنسموها هي اوميغا 2 مو اوميغا 1 غادي نحسبوها اوميغا 2 مو اوميغا 1 هما عندنا هنا
ها أوميغا 2 هي ار بلس راسين كاري بلس 4 ال سور سي، هذه أوميغا 2 موان أوميغا 1 سي صح. دونك موان أوميغا 1. بون جو فاس aussi موان أوميغا 1 شنو هي؟ موان ار بلس الراسين كاري de r carré plus lc sur 2 sur c. Qu'est-ce que j'ai fait? Alors, par 4L sur C sur 2L كل شيء sur 2L ياك؟ واخ نقصنا وحدة من وحدة، هادو المقام واحد هو 2L. لاحظوا هذه هي R بلس الراسين كاري دو R كاري بلس 4 L sur C. هنا موان مع موان هي بلس R، وهنا موان الراسين دو R كاري بلس 4 L sur C. لو تو sur 2L ياك؟ هذا مع هذا مشى، اش بقات لي 2R sur 2L هي R sur L. C'est très très important comme résultat. هاد الدلتا أوميغا كنسموها، غادي نشوفوها بلا فريكونس باش نسموها عرض المنطقة الممررة، ولكن كنخرجوها بارفوا بلا فريكونس. حنا غنشوفها. دونك وصلنا لاش؟ أوميغا 2 موا أوميغا 1 اللي هي الدلتا أوميغا كتساوي R سور L. لاحظوا إلا كانت هاد R كبيرة هاد أوميغا كتكبر دلتا أوميغا. لاحظوا دابا في الشيما ديالنا غادي نرجعو لهنا، خديت أوميغا 1 هنا و أوميغا 2 هنا ياك؟ بون الشكل ديالي أنا كان بون، الوغ الشكل كان عندي يعني جاي داير هاك ماكسيموم سي سا. هاد الماكس ديالي هنا اي زيرو ماكسيموم ياك؟ خديت هذا هنا وهنا وعطاتني هاد لي زوميغا، ولكن اش كنت درت؟ خديت انا غير اي صفر على جذر اي 2. واخا غتقولوا على داكشي جذر 2 سي با لا بين دون ديسكوتي، غادي ندخلو في الالكترونيك بيور. دونك خليو حنا نعقلو غير ان عند الرنين هي هادي، هادي هي اوميغا صفر، وهاد اوميغا صفر هي ال سي اوميغا صفر كتساوي 1 عند الرنين. شوفوا العلاقه اللي كتربطها عند الرنين. وعندي هادي هي او على على زد، كاع نسميها او صفر على زد، هي هادي صفر. داكور؟ كلشي هذا اللي عندي بيه الغرض. دابا لاحظوا هاد الاوميغا علاش رجعت انا. الا كانت هاد ار كبيره هاد الفرق غادي يكون كبير، يعني هاد الدلتا تكون يعني غادي يكونوا متباعدين. بحال قلتي غادي نلقى واحد الاوميغا بريم هنا وواحد الاوميغا اونفان هنا. هادي ماشي 2 لقاش مازال هابط هذا لهنا ياك؟ دونك هذا هو دونك مثلا هادي اوميغا هاد البلاصه اوميغا 2 بريم. لاحظ وسعت هاد المنطقه. دونك مع انا الى وسعت لاحظوا الى وسعت كيهبط هذا المستوى كيهبط. حنا ما عندناش الغرض بهذا المستوى، خصنا هذا المستوى كبير ما حد هادو كيقربوا وما حد الدقه اللي بغينا عندنا بها الغرض عندنا. دونك هذاك الشيء باش درنا هاد الدلتا اوميغا هي لا بوند باسونس كون ابي لا بوند باسونس. غادي نذكركم بواحد القضيه باش تفهموها شويه. مثلا المسجله الراديو ديال الطوموبيل ولا شي حاجه الا كان خلي ديال دابا الالكترونيك ديجيتال غير هذيك اللي عندها داك الزر فاش كتبدا الدور هكا كتوصل واحد الموجه كتسمعها مزيان، كتزيد تبعد كتهرب، كدور لها الجي كدوز كتسمعها مزيان شويه كتهرب. راه كدوز غير على هذه النقطه بحيث كتمشي من هنا انت كتقرب لهذه الرنين. يعني كتكون الميساج السينيال كيكون يعني داك الموسيقى اللي غتسمع كتكون كبيره الصوت، ولكن اون فوا كتبعد كيهرب الصوت. هي هادي. دونك اشنو عندنا حنا؟ خصنا هاد ار تكون صغيره بزاف. هذا هو اللي واش بغيت نوصل. واخا غادي دابا نربطو اوميغا بان بالتردد. راه كنت قلتها في الاول لكم خليو ديك الاوميغا حتى الاخر نعرفوها لا تكون شنو هي. اوميغا ما هي الا سرعه زاويه، نقدروا نقولوا هي السرعه الزاويه. لاحظوا
مثلا واحد الزاويه في واحد السرعه الزاويه تي هي اوميغا تي في يقال اوميغا تي، واحد الزاويه تيتا. دونك هاد اوميغا هي السرعه الزاويه، يعني راديان بار سكوند، راديون بار سكوند. دونك هاد اوميغا عندها راديون بار سكوند. واخا دابا عندنا الغرض بهاد الاوميغا شنو هي العلاقه بالتي الدور. يعني شنو هو الدور؟ هو المده الزمنيه اللي كتستغرقها واحد الاشاره ولا واحد الحركه باش تكمل دورها. يعني ولا شي الاحيان كندير لكم في الشكل تنقولوا بين قيمتين قصويتين ولا دنويتين، يعني المده باش تدوز من القصوي للقصوي المباشر، هذيك هي لا بيريود. ولا باش تكمل دوره، يعني الدوره هي دو بي، ها هي دو بي على السرعه. دونك هذه هي التي. الا درت لها صفر صفر يعني بروبر للسيستم، يعني ذاتيه. فاش كندير اوميغا صفر، هذه علاش كنكتبها شي خطرات اوميغا صفر، ها هي يعني هاد ال سي اوميغا صفر ايكال واحد، يعني ان اوميغا صفر هي شنو؟ هذه كاري، جو ميكسكوز، اوميغا كاري هي واحد على جذر ال سي. ال خاص بهاد الدارة والسي خاص بهاد الدارة، يعني هاد اوميغا صفر خاصة بالدارة ماشي بالتيار اللي جبنا. التيار عنده واحد الاوميغا، وهاد الدارة عندها واحد اوميغا ديالها، اون بولساسيون، نبض خاص بها اللي هو هذا. حنا حيت كنجيبو السيستم عنده اوميغا كنبداو ندورو غير على هادي، فوقاش تكون هادي قد هادي، هو هذا الراني. داك باش كنديرو اوميغا صفر ديال السيستم. دونك هاد اوميغا عندها علاقه باش بالدارة، وهاد اوميغا عندها باش علاقه بالمولد. هنا هذا عنده اوميغا، ولكن هاد السيستم اللي هنا عنده اوميغا صفر. ملي كتوصل هاد اوميغا قد هاد اوميغا صفر كندخلوا فيما يسمى بالراني. واش تفهمنا؟ اي سيستم عنده واحد لا بولساسيون بروبر، واحد النبض خاص به. وحنا اش كنجيبو؟ هاد الدارة عندها نبض خاص اللي هو اوميغا صفر، اللي هو هاد الشكل، وكنجيبو لها واحد التيار متناول اللي عنده حتى هو واحد لا فريكونس ولكن فاريابل كتغير. مثلا الا جبنا كنضبطوها حتى ولات قد هاد، ولات اوميغا كتساوي اوميغا صفر، كيدخل بحالة الرنين، كيدخل في لا ريزونونس. بون لكن باش ندخل في دي ديتاي، الوغ غادي اللي عندنا الغرض هنا هو هاد القضيه ديال نكمل صفر ولا واحد ولا هذيك دبر راسها. داكور. دونك اوميغا ايكال دو بي سي، وكتعرفوا ان لا فريكونس هي مقابل ديال الدور، ياك لا فريكونس اللي كتقولوا لا التردد. داكور. دونك ان الى عوضتها هي واحد على تي، ها هي دو بي سور اوميغا، ياك. الوغ هادو يعني ان ان كتساوي اوميغا سور دو بي دو تي، ياك. Qu'est-ce que j'ai écrit ici? J'ai mélangé quelque chose, hein? N هاي واحد على اش دو بي سور اوميغا، هي واحد في اش اوميغا سور دو بي، قلوب الكسر، ياك. هي اوميغا سور دو بي، بمعنى ان اوميغا ايكال دو بي ان. هادشي اللي تحفظوه نتوما. اوميغا ايكال دو بي ان، و تي ايكال دو بي سور اوميغا. صافي، هاد الجوج، هذا التردد وهذا الدور. كلير. بون اون فوا سوسي ايدي غادي نرجع لهاد الحساب ديالي كاع كلنا. انا هذا واش عندي الغرض. شنو هي الدلتا اوميغا؟ هي قلنا اوميغا 1 اوميغا 2 موا اوميغا 1. دابا اش وصلنا؟ حنا بينا دابا ان كتساوي دو بي اوميغا، ياك. دونك ان 1 غادي تكون هي دو بي اوميغا 1، و ان 2 ايكال دو بي اوميغا 2. Ça veut dire oméga 1 égale H N1 sur 2pi.
oméga 2 égale N2 sur 2pi. D'abord, je vais dire oméga 2 moins oméga 1. Il y a N2 sur 2pi moins N1 sur 2pi. C'est ça? هذا مقام واحد هي N2 moins N1 sur 2pi. هي شنو؟ هذه نرجع لهذه الكثافة ديالي هنا. هذه اوميغا 1 moins اوميغا 2 هي R sur L. Donc غنخرج N2 moins N1 égale 2pi R sur L. R sur L. كما قلبنا شي حاجة الخوت قلبناهم جو كخوا il y a une erreur là-dedans là delta oméga sur 2pi هنا اش كتبنا قبيل اوميغا هي اللي 2pi n يلا فيقوا من الناس راه اوميغا هي اللي 2pi n 1 oméga égale 2pi n. Voilà. Donc je vais corriger. Bon, غادي نرجع هنا وهنا وهنا جيفاس غادي نصلحو. علاش ما تقولوليش وقف اوميغا 1 égale 2pi n1 oméga 2 égale 2pi n2. C'est ça? Donc j'efface aussi. ياك هذه اللي قلبنا قبيله لقينا هي 2pi n. نرجعو la vidéo لور شويه غتبان لكم ان اوميغا هي 2pi n. الوغ غادي نكمل اوميغا 2 هي 2pi n2 moins 2pi n1. C'est ça? هي 2pi n2 moins n1. C'est ça? Alors est égal à quoi? Donc oméga 2 moins oméga هي R L. Donc n2 moins n1 شنو هي؟ هي هذا نجيبوها لهنا هي R sur 2pi L. C'est très intéressant. C'est très intéressant. هاد القضية في الإلكترونيك ولا في التيليكومونيكاسيون راه جد مهمة. هادي لا بوند باسونت سكون أبيل المنطقة الممررة لا بوند باسونت. دونك هذه هي المنطقة الممررة يعني بمعنى حطلقنا واحد السينيال بواحد لا فريكونس بواحد اوميغا 2 واحد اوميغا اللي ما داخلاش في هاد اوميغا 1 اوميغا 2 ما غنلقاوهش و با لانترسبتي ما غيبانلناش ولا ما نسمعوش الا كان صوت ولا كان صوره. دونك هذاك باش نقولوا المنطقه الممرره يعني ان اوميغا ديال هذاك الميساج خصها تهبين اوميغا 2 مو اوميغا 1 في هذاك المجال. الا خرجت من هاد الجي ولا لهاد الجي سوغا با كونسيو لا ريسبتي يعني لا ريسبسيون ديالها ما غاديش تكون داكور. دونك هذه هي المنطقه الممرره. نتوما عاوتاني حنا غادي نقولوا هاد لا ديمونستراسيون اللي درت هنا حتى الا ما كديروش ما كتكونش مطلوبه ولكن هذه خصكم تعقلوا عليها. المنطقه الممرره ها هي ولا الا حفظتوا هذه الا عرفتوا غير ديال اوميغا وعرفتوا بان ان اوميغا كتساوي 2pi n غادي ديروا 1 وتجيو تنقصوا هذاك غتلقاو في الاخر هذه هي اللي كنديروا لها دلتا ان ايكال n1 موان n2 موان n1 وهي اللي كنسموها هاد الدلتا ان هي المنطقه الممرره لا بوند باسون. الوغ هنا حيت كنهضروا على السيريال ولا ان ميساج ولا شي حاجه واحد الاشاره اللي جايه يعني شي خطرات كتكون الاشاره واضحه وشي خطرات الاشاره غير واضحه. اذا هذاك السيستم اللي كيستقبل يعني الى اي حد عنده واحد القوه ولا واحد القدره ياك باش تمكنوا باش يدوز الاشاره واضحه صحيحه. هنا غادي نضطروا ندخلوا واحد المقدار جديد هو لو كوفيسيون دو كاليتي. الوغ
معامل الجودة. معامل الجودة، هذا معامل الجودة كو خصنا نعرفوه باش بعد بيع لك هذا السيستم. مثلا نقول لك لا كاليتي كوفيسيون دو كاليتي ها شحال، يعني هاش يمكن له، يعني الا شغلتيه شحال حاجه نقدروا نضمنوا لك في الاشارات اللي ممكن توصل بواحد القدره كبيره، بواحد الجوده كبيره. هاد كو سوني كو لا ديفيرونس ديال هذاك سور اوميغا. الوغ غادي نديفينيو هنا، عندنا حنا المشكل هنا فهاد اوميغا زيرو، ها هي هاد كوفيسيون دو كاليتي سموه هو اوميغا صفر. علاش؟ على الدلتا اوميغا. شوفوا لاحظوا راه كاينه اون لوجيك هنا علاش سموه. لنفرض هاد كو اذا كان صغير من واحد، صغير، شكون غادي يكون كبير؟ هذه ثابته، غادي يكون دلتا اوميغا كبيره. اذا كانت دلتا اوميغا كبيره اش قلنا قبيل؟ السينيال ما غاديش نشوفوه. دونك هاد كو خصها تكون كبر من واحد، يعني ان هذه باش تكون كبر من واحد خص يكون هذا الدلتا اوميغا صغر من اوميغا. هنا الدقه، يعني قربناها الاوميغا، درنا لها واحد الفلتر، يعني باش يمكن لها كنقولوا راه هادو اللي من هادشي ما كاينينش وهادو اللي ما كاينينش، ولكن اذا كنقربوا احنا جمعنا هادو اللي ما كاينينش غنصدقوا كاينين، يعني كيدوزو كوم ميساج. واضح؟ انا هكذا لكم سنقش جو دي ديتاي لي شوز ونربطو لكم بعلاقه مع الواقع، ماشي غير نقراو هكاك. هذا راه براتيكمون راه كنديروه، راكم في البورطابلات ديالكم، في لا تيليفزيون، في بواحد المجموعه ديال الحوايج راه كاينه هاد القضيه هادي. غير دابا ولات الكترونيك، يعني ما بقاش داكشي ميكانيك في هذا سميتو، ولا واحد الحوايج الكترونيك، ولكن لو برانسيب هو المبدا هو. دونك هاد الكوفيسيون دو كاليتي هو في التعريف. داكور. دونك